السلام عليكم، شو الأخبار؟ إن شاء الله مرتاحين. طبعا هسه أنا قاعد أصور على حلقة أرخص أكل تلقوه شباب المغرب، ومكان ما حتى توقعون. صرتوا قاعد تشوفوني وين؟ عندي إيكيا. إيكيا هو أرخص أكلات بيها تطوان وبشمال المغرب كلها. راويكم أكلات وحتنصدمون من الأسعار. خليكم وياي وماخذ المعدات التصوير وياي، وناخذ لنا جولة بإيكيا. هي إيكيا شركة سويدية وإلها فروع كل أنحاء العالم. طردت. أنا قاعد أصور وقاعد أمشي وقاعد أروح المطعم الفوق. ركض وراي السكيورتي، السلام عليكم. ركض وراي السكيورتي، أستاذ عندك تصريح؟ قلت له لا، وعندي تصريح. فقال لها الظاهر شافوني بالكاميرا انا قاعد اروح للمطعم قاعد اصور اكل. المهم فقال لي لازم تصريح. استغرب تاني، قلت له اوكي، بس قال لي تقدر تصور على التليفون بدون هالكاميرات، يعني عادي اذا اصور على التليفون، يعني لان ما اقدر انا اصور بالتليفون، انا قاعد اصور تصوير احترافي. فقلت له ماكو مشكله. السلام عليكم، شو الاخبار؟ ان شاء الله مرتاحين. هسه انا قاعد اواصل تصوير اكل شوارع بالمغرب يا اخوان. هسه انا اليوم حفطر ارخص فطور بالمغرب كله اخوان، هذا كله والناقص حرشه خلصت، ويا حرشه هاي ويا الجبن والتمر والبيض والخبز ويسحوا الزيت العود، زيت الزيتون، وشي اسمه العصيده هاي، والشاي. هذا كله سعره يا اخوان 5 دراهم. اي 5 دراهم مثل ما قلتوا، 5 دراهم. يعني انا اذا اروح هاي المقاهي موجوده بمرتين اطلب بس الشاي ياخذ من عنده 15 16 درهم. بسم الله. شو نسوي؟ تعلمت انا ما طول عايش بالمغرب. هذا زيت زيتون هسه نغمسه وخبزه فيها. زيت زيتون عندهم خطير من الحلقة بيضاء. تجي تفطر فطور كامل ب5 دراهم. 5 دراهم يا اخوان. طعمها غريب، طعمها يعني لا هو حلوة لا هي مالحة، طعمها غريب. وانا شفت يحطوا لها زيت الزيتون، انا شفت المغاربة يعملون هيك شيء، يضيفوا لها زيت زيتون وبعدين يقلبون. صار اطيب. طول رهيب. فأعيفكم استمتع بال5 دراهم انا اللي صرفتها، وقاعد اكل احلى فطور.
سعره 15 درهم. طاجين الخضار الدجاج مع البطاطا سعره 10 دراهم مع الكارت، لازم تسوون كارت انه سعره 35 وهي الكارت يصير 10 دراهم بس. الرز 5 دراهم، رز بالخضار. تلقون من ارخص الاكلات بالمغرب، مكان بتتوقعوه هو إيكيا. خلينا نتذوق ونشوف شو جودة الاكل، نشوف الطعم شلونه. اوكي 5 دراهم، 10 دراهم، 15 درهم. هنجرب هسه الرز، رز بالخضار. بسم الله. والله كلش طيب هذا. بسم الله. وايد جيدة، مطتني مثل المرقة. انتم تطلبوها اذا تريدون. هي سألتني تريد المرقة، قلت لها ايه، حطوه ويا. بالمغرب يسموها شرمولة. اوكي صار طعم مغربي، طبعا النكهة المغربية لأن التوابل المغربية بيها الشرمولة لذيذة. لذيذة يعني ما أقول واو. طاجين خضار طيب، يعني واحد يجي يستمتع بأحلى المناظر وياخذ له فرة بالأسواق إيكيا، الأثاث الإيكيا، وياكل أكل رخيص وجودة جيدة. أسعارها ياكلها 3 أكلات 30 درهم يا إخوان. يعني حتى بالمطاعم الشعبية يعني بتلقون هيك أثمنة. الرز مع الدجاج والبطاطا والطاجين الخضار. يعني إذا أروح مطعم شعبي إذا أطلب بس الدجاج سعرها من 25 إلى 30 درهم. هنا تأكلون الرز مع البطاطا مع طاجين الخضار كله 30 درهم. يعني هنا إيكيا أرخص من المطاعم الشعبية. واقعوا لذيذ ورخيص جدا. خليكم وياي بأكل شوارع المغرب والعالم كله. سلام. وهذا أرخص سندويش تقريبا بالمغرب. اوكي ولذيذ. عند اكثر من مره جربت لها السندويش جدا لذيذ. النظافه عندهم كلش عاليه، فدائما القى على اليسار. فانا دائما من اجي يعني اشتري الساندويتش اجي إيكيا. ناس تشتري اثاث، انا اشتري ساندويتش. شعر الإيكيا طبعا هو إيكيا مو مطعم، هو إيكيا شركة سويدية تسوي الأثاث، الكراسي، كل الأثاث ما يتعلق بالأثاث والكهربائيات يعني. بس عندهم قسم المطعم وعندهم شايفين هاي ساندويتش. هاي سعرها 5 دراهم يا اخوان. بالتونة والسلطة، انواع السلطة والبطاطا 5 دراهم. هذا ارخص ساندويتش تاكلوه بالمغرب. خلينا نذوق. بسم الله.
واو. صورت حلقة على الأسعار أو غلاء الأسعار بشمال المغرب وبالذات طنجة. هالبوكاديو أو الساندويتش، البوكاديو هذا اسم يعني يسموه بالمغرب. هذا الساندويتش سعره طنجة 20 درهم. إذا تضيف تونة بي يكون مبلغ إضافي. ما يحطوا لك يعني يقولوا لك تريد ويا تونة نضيف مبلغ، ما أدري شي يحطون. أنا ما أكلت هناك، أنا باعت السعر وانصدمت. يرحم الوالدين. شكرا أختي بزاف. ختامها مسك. احنا هسه ختمناها ايس كريم 5 دراهم يا اخوان. خليكم وياي يا اخوان باكل شوارع المغرب والعالم كله. سلام.